لليوم لدينا أيها الأصدقاء كيف سوف نصمم دالة وهي عبارة عن مصفوفة. دالة تعطينا مجموع الأرقام الموجودة. لدينا هذا المعيار رقم 5 وبعدها رقم 10، بما معناه أن هذه الدالة التي سجلت هنا سوف تعطينا من الجدول الرئيسي كم رقم متوافق مع الخيار الأول الذي هو رقم 5. نلاحظ أنه تم التلوين، هذا التلوين يدوي ليس تنسيق شرطي، فإذا يوجد رقم 1 متوافق مع 5. أما رقم 10 نلاحظ أنه يوجد 5 أرقام، ورقم 15 يوجد رقمين، ورقم 20 يوجد رقم 1، ورقم 30 أي بما معناه من 20 ل 30 يوجد رقمين أيضا. هذه الدالة عندما نصممها يجب أن نحدد المجال لاحظ الآن يتم النسخ، نسخ المجال، وهنا يتم الحذف. نحدد المجال ونسجل في الخانة الأولى، ثم نضغط Ctrl Shift Enter فتعطينا النتيجة. هذه الدالة تطلب Ctrl Shift Enter. يجب أن نحدد مجال، لأن المجال المعيار هو عبارة عن 5 خلايا ونحن نحدد 5 خلايا لكي تعطينا التوافق. البرمجة جدا مفيدة وتساعدنا في عملنا لكي نحصل على الإحصائيات المناسبة، أي أن المبيعات، ما هي المبيعات التي بين 5 و10؟ التي قبل 5 تعطى هنا، والتي أكبر من 5 وتساوي 10، لأننا نلاحظ أن الدالة تأخذ المجال لديها خانة الإدخال الأولى التي هي المجال العام الذي فيه الجدول، ثم خانة الإدخال الثانية الذي هو المعيار. وهذا المعيار يطبق أنه يأخذ الرقم ويذهب بهذا الجدول ويلاحظ ما هم الأرقام التي تتوافق مع هذا الرقم. فإذا حصلنا على ما نطلبه. أتمنى التوفيق للجميع. نلتقي في درس قادم مع ميزة جديدة إن شاء الله.